إذن على بركة الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، تحية طيبة لكم مليئة بالحب والتقدير لكل المتابعين الكرام والذين يتابعوننا في البث المباشر لرغيب أمين، والذي من خلاله أسعى إلى الإجابة على أسئلتكم التقنية التي تطرحونها علي من يوم الاثنين إلى يوم الأربعاء. بطبيعة الحال أحتاج لكي أذكركم على أن طرح الأسئلة هي فقط على الرابط الذي تجدونه مرفق مع هذا البث المباشر، هو رابط طرح الأسئلة، يمكنكم كذلك المتابعة بطبيعة الحال، ولكنه في الأساس من أجل طرح الأسئلة التقنية عليه، كون أنه يمكننا أن نرتب الأسئلة من أقدم سؤال إلى أحدث سؤال. أما الشات هو فقط من أجل التفاعل المباشر مع هذا البث المباشر وليس من أجل الإجابة على أسئلتكم. بطبيعة الحال كما نقول باللغة الإنجليزية you can feel free أنك تطرح سؤالك في الشات ويجيبك كذلك الإخوة المتابعين، ولكن على العموم إذا كنت ترغب في أن أجيب على سؤالك فرجاء اطرحه على الرابط الذي يظهر على الشاشة، ولكل أخ فقط الحق في سؤال واحد، فأنا أجيب سؤال واحد في التعليق الواحد. إذا نبدأ على بركة الله. هو سؤال، وهو سؤال من عند الأخ ياسين. أخي يمين، شحال نقدر نجمع راس المال من الفوتوشوب؟ خويا من ال design ما نقدرش نقول لك أخي، ما نقدرش نقول لك، لأنه هو مجال وراس المال. مثلا الناس اللي كيديروا ال KDP، فراه كان واحد المرة جا عندي واحد السيد هنا للبيرو، كان consulting وكان كيحقق ما يقارب، كان جمع راس المال ما يقارب واحد 10 المليون. فهذا بالنسبة للسؤال ديالك. Alors السي مهدي كيقول السلام عليكم خويا امين، كيف الاحوال؟ نتمنى تكون بخير. عندي مشكل مع القرص الصلب C، كانت فيه 9 جيجا مساحة فارغة، ولكن اثناء تحميل ملف ديال دورات العملات الرقمية من ميجا القرص الصلب بدا كيعمر، رغم انه عند انتهاء تحميل الملف اللي فيه 6 جيجا قمت مباشرة بوضعه على القرص الصلب D، والقرص الصلب C بقى كيف ما هو ممتلئ، وقمت ايضا بعمل disk cleaning ومازال نفس المشكل. ممكن تقول لي واش هاد الملفين مهمين؟ اذا كانوا مهمين كيفاش نقوم بحذف الملفات الفارغة غير مهمة؟ خويا مسالة انه القرص الصلب C بدا كيعمر رغم انه عند انتهاء تحميل الملف اللي هي 6 جيجا قمت مباشرة بوضعه في القرص D، والقرص C بقى كيف ما كان ممتلئ. واخا غادي تحاول شوف télécharger البرنامج اسمه CCleaner، CCleaner، وحاول انك تمسحه عن طريق سي سي كلينر، سي سي كلينر، سي سي كلينر او CCleaner. Alors نشوفوا كيف ما تقول، حتى انا جربت لقيت فقط لازم قمت بحث فيهم. لا كما قلت لك اخي كريم جرب برنامج CCleaner. Alors نمشي السؤال ديال الاخ زكريا كيقول السلام عليكم خويا امين، جزاك الله خيرا. عندي واحد الاشكال نتمنى تفيدني فيه. قلتي لينا نجربوا موقع تاع ال Shopping باش نقبلوا في AdSense، و déjà حاولت اكثر من 8 شهور بدون اجوبه. ما فائدة عندك ال domaine اخويا XYZ، هو domaine في حد ذاته ما غاديش تقبل عليه في جوجل AdSense. غندوزو السؤال ديال ريفينو. سلام خويا امين، نتمنى تكون بخير وعلى خير. عارف ميجا ما كتخليكش télécharger بزاف ديال les gigas ديال. شوف اخويا انا خلصت في 2 تيرا، خلصت عليها 10 دولار و télécharger يت كلشي. المهم donc كيفاش ممكن télécharger دوك les cours كامل؟ خويا الا كنتي بغيتي télécharger كلشي، بدا كل دير compte ب compte، كل compte يعطيك 5 جيجا فابور، créer des comptes بزاف 5 giga، sinon 10 دولار، 10 دولار هي 80 درهم، 80 درهم اخويا ك télécharger بها 8 ديال les téra، او عفوا 2 ديال les téra ديال الدروس. يعني هذوك الدروس اللي عطاتكم الخوت او اللي partagé ت معكم الخوت، راه السومه ديالهم ماشي 80 درهم. هذاك الدرس انت بطبيعة الحال كتهضر على الدرس ديال اللي شاركت معكم هذه 3 ايام، هذوك الدروس كاملين راه ما ساويينش 80 درهم. 80 درهم راه تقدر تكون تتمشي لك غير في بوكاديوس ولا في، يعني ما فيها باس. خلص هذيك 80 درهم و télécharger 2 téra كلها وهني راسك. Sinon بغيتي الفابور تبقى في الفابور، كل compte يعطيك 5 جيجا وهني راسك. انا عليا انا شخصيا وعدو بالله بقول انا téléchargيت هذاك الشيء 80 درهم خلصتها و téléchargيت هذاك الشيء كامل. هادشي اللي كاين اخويا. السلام عليكم، كاين شي مستقبل في الهندسة المعلوماتيه؟ بطبيعة الحال مستقبل، بطبيعة الحال اخويا كاين المستقبل وكاين الحاضر والمستقبل وكاع اللي حبيتي. سي سعيد خويا امين، حاسوب محمول HP ولا Lenovo génération i5؟ خويا عندك السؤال شوية مرون. السي سعيد خويا امين، حاسوب محمول Lenovo ولا HP؟ وما احسن معالج i5 ولا i7 génération قديمه؟ واش غيكون مناسب باش نتعلم ال design ولا؟ OK، Lenovo ولا HP؟ انصحك ب Lenovo. الا كنتي غتشري PC غنصحك ب Lenovo. واش شي HP اصلا غير Lenovo هي خليها اخر الاهتمام، خليها اخر حاجة تقدر تفكر فيها. واش i5 génération جديدة ولا i7 génération قديمه؟ غنقول لك اخويا i5 génération جديده. Voilà. Alors واش ال domaine ديال ترانسكريبشن كونفيرت اوديو تو تكست دومين زوين للخدمه؟ اييه domaine زوين اخويا، الا بغيتي تخصص فيه دير فيه des freelance. كاين un autre domaine اللي هو زوين، هذا غادي نقولوا لكم الخوت وقلبوا شويه، خصكم نتوما تقلبوا على الشركات. هو انك كاين واحد ال domaine اللي هو زوين بزاف، انا غنقولوا لكم وفيه الباكيه و domaine اللي هو حنين، هو القالب كله، المهم تقدر تخدم به، اما دير اعلانات Google AdWords ولا تقلب على الشركة ت contactيهم. ال domaine شنو هو؟ هو انك تتحول، كتصيفط لك واحد الشركة par exemple، واحد الشركه، المهم شركات او مؤسسات تيكونوا عندهم اوراق وتيبغيو يردوهم des formats texte، يكونوا عندهم اوراق ويردوهم texte، وبالتالي كيحتاجوا اللي يكتب لهم هذا الشيء، يعاودوا يردوا لهم format اوراق لل texte. انت ملي كتعاقد معاهم مثلا كيديروا معاك 10 دراهم للورقه، دولار مثلا للورقه، انت كتجيب هذيك دولار للورقه، كتشد من عندهم مثلا je sais pas انا مثلا كتشد من عندهم واحد ال pack ديال الاوراق كيصيفطوه لك في DHL ولا UPS ولا FedEx، كتجي كتشد هذوك الاوراق كطابيهم الورقة ب 10 دراهم. بطبيعة الحال انت ذكي، ما غاديش انت تطابي هذاك الشيء كامل، كتجيب الناس يخدموا معاك، كتعطيهم 2 دراهم للورقه ولا 3 دراهم، عطيهم 2 دراهم للورقه، تعطيهم 2 دراهم الورقه، شحال بقى لك في جيبك؟ 8 دراهم في الورقه. اش درتي فيها؟ ما زيتي ما حطيتي 8 دراهم. كتجيب 8 دراهم الورقة كتعطي الناس كيطابيو عندك، دير شي بيرو دير شي حاجة وجيب الناس يبداو يطابيو، كتشد هذوك les formats texte كتصيفطهم لهم، وكتخدم مع شركة ولا جوج شركات ولا ثلاثة شركات ولا اربعة شركات، كلهم كيبقاو يصيفطوا لك الوراق كطابيهم وكتدخل بها صريفه ناضيه. الصعوبة في هذه القضية هو انك خصك تلقى هذه الشركات، اما تخدم ب Google AdWords دير الاعلان اشهار، او لا قلب على جوجل راه is your best friend باش تخدم هذه القضية هذه، وراه فيها الباكيه كنقول. Alors هذا بالنسبة للسؤال اللي حطوا الاخ محمد، كيقول عندي التصويره ديالي معاك بغيت نصيفطها لك، عندك شي ايميل؟ يا خويا صيفط ليا amin@raghi.me. شكرا السي محمد لانك ذكرتني بهذه المسالة ديال التصويره. الله يجازيكم بخير اخوتي، اي واحد كتلقاوني مصور معاه فهو فقط متابع جيت تصورت معاه، ما كيعنيش انني صاحبه، ما كيعنيش انني بيني وبينه شي علاقات. وصلتني مؤخرا ان واحد السيد كينصب على الناس في العملات الرقمية وداير في ال profil ديالو تصويرتي وتيقول لهم انا راه صاحب راغب امين وهذا، وكينصب على عباد الله. انا كاي شخصية عموميه كنخرج في الشارع كنتصور مع الناس، كنكون في des conférences، وهذا السيد راه مصور معايا في واحد ال conférence، كنكون في conférence نتصور مع الناس عادي جدا. اي واحد تشوفني مصور معاه ما كيعنيش انني صاحبه، ما كيعنيش انني داير معاه شي business. فالله يجازيكم بخير ما تطيقوش هذوك اللي كيقعدوا يديروا يعني كيتصور معايا وكيبقى ينصب على عباد الله، وراه وقعت مع واحد كاع تينصب على عباد الله في ال cryptocurrency وداير تصويرتي معاه. Alors غندوزو اريد تعلم البرمجه، ممكن تدلوني على منصة تعلم البرمجه؟ يا اخي الكريم هناك قناة على اليوتيوب دائما انصح بها الاخوة اسمها CS Dojo، CS Dojo DOJO، ويمكنك كذلك التعلم عن طريق Udemy. شكرا على مجهودك الرائع ايها البطل، بارك الله فيك اخي العزيز عزيز، شكرا على مرورك الجميل. سي محمد كيقول او سي محمد كريم، سلام خويا امين، اولا شكرا بزاف على هذا الوقت اللي كتعطينا، الله يرحم لك الوالدين، هذا واجب حبيبي، والله يخلي لك بنتك. بالنسبة للسؤال اللهم امين، بغيت السؤال بغيتك تقول لنا الطريق اللي تيتبعو شخص بغى يكون مطور ويب محترف، وما تبخلش علينا باي نصيحة. خويا الا بغيتي تكون مطور ويب محترف خاصك واحد جوج الحوايج، خاصك القراية plus ال practice. يعني تكون تتقرا واحد اللغة برمجيه و même temps تتبراكتيسيها. حاول انك تتعلم من ال practice اكثر، حاول تخدم على مشاريع، حاول مثلا انت بغيتي développement web، حاول تصاوب site web، ومن ديك المسالة ديال تصاوب site web كتعلم البرمجة. احسن حاجة اخويا تطبيقا للمثال الانجليزي المعروف practice makes you perfect. هادشي اللي كاين. سي اسماعيل كيقول خويا امين الله يرحم ليك الوالدين، الا ما وريني كيفاش يمكن نحبس ال bot ما يدخلش لل site ديالي، كنشري ال trafic. طابولا بغيتي تربح تحبس ال bot ديال جوجل. شوف اخويا انت كتخدم، شوف باش تبلوكي un bot صعيبة، باش تبلوكي ال bot صعيب، ولكن ماشي صعب، ماشي تنقول لك مستحيل، ممكن، ولكن بطبيعة الحال راه تيكونوا des mises à jour، وهاد les mises à jour تيكون فيهم ال bypass. على العموم مسالة انك بغيتي تبلوكي ال bot، اولا يمكن غالبا انت تخدم بجوجل ادسنس وتشري ال trafic وما الى ذلك. شوف اخويا انا اللي نقدر ننصحك اكثر، انت يمكن ما عرفتش، يمكن انت تخدم ال viral خويا، راه كاينين des sites كيصيفطوا ال trafic clean ورخيص و légal، trafic رخيص و clean و légal، هادشي اللي كاين اخويا، راه كاينين، قلب عليهم. خويا امين عندي PC ويندوز 10 وبغيت نردو ويندوز XP مخلط مع الماكوس. غادي désinstaller ويندوز 10 وتفورماتي ال PC ديالك بويندوز XP ياك، وبغيتي ديرو، وغتشوف واحد الحلقة ديال طريقه تثبيت الماك اوس على نظام تشغيل على حاسوب، واخا انا السؤال ديالك ان شاء الله الا غير تتمرقل عليا، ولكن باش تعرف راسك حمار، حيت انا باغي نبين لك راسك حمار، انت باغي زعما داير، انت حاط لينا سؤال اللي هو مستحيل، ولكن باش تعرف راسك حمار، باش تعرف راسك تنقول لك حمار، اسمح لي انا ماشي تنعيق، انا غير تنوصف الذكاء اللي عطاك الله، المهم يمكن الحمار راه ذكاء عليك، mais على العموم هذا راه ما تعتبرنيش تنسبك، راه غير تنوصفك. ف باش تعرف راسك حمار جاي زعما باغي تمرقل وحط لنا سؤال ديال زعما بغيت نتمرقل على امين باش نضحكو، mais في الحقيقة راه هذا السؤال ممكن تانستالي الماك على ال PC، هذه راه ممكنة، هذه باش تعرف راسك حمار، هذه de deux غدير downgrade، يعني راه ممكن تانستالي تحيد الويندوز 10 وتانستالي الويندوز XP، وهادشي كله غير باش نبين لك راك حمار. voilà هادشي اللي كاين، اسمح لي. alors غندوزو سؤال اخر كيقول سلام خويا امين، بغيت نصاوب site ندير فيه السيريات ونتخلص من ال ads، وبغيت نعرف شنو المشاكل اللي ممكن يقراو لي. شوف اخويا، اولا هاد السيتات الا بغيتي تخدم بال ads كاينين des ad networks اللي ممكن تخدم بهم، اللي يقدروا يقبلوا لك هاد النوع ديال المواقع، ولكن اخويا جوجل ادسنس راه ما غاديش يتقبل لك في هذا الموقع. هادشي كان في واحد الزمان 2004 2005 2006 الناس كانوا تيديروا هادشي وكانوا كيربحوا فليسات زوينين، دابا ما بقاش هداك الشيء. voilà. alors مريم، سلام خويا امين، هانيه الله يخليك، ال PC ما بقاش كيديتيكتي ليا الويفي، كيفاش تنصحني نقادو؟ alors اختي باش تقادي ال PC ديالك بسيط، خصنا نعرفوا اولا واش مشكلة ديال les drivers. اللي غادي ديري اختي هو غتمشي لل poste travail، clic droit propriétés، من بعد غادي تمشي gestion de matériel، من بعد او gestion de périphériques، من بعد غادي يطلعوا لك الا بان لك شي périphérique طالع لك بالصفار ولا الحمار ولا شي حاجة، غالبا هذيك راه هي ال carte réseau wifi ديالك عندك فيها مشكل. اللي غادي ديري اختي مريم هو انه ال PC ديالك، نفرضوا ال PC ديالك HP او لا Dell او لا لينوفو، غادي تمشي تكتبي في جوجل واحد، كاينه واحد الجملة سحريه تكتبي لونوفو ولا Dell download center، download مركز التحميل باللغة الانجليزية، download center. من بعد تدخلي غيطلب منك الموقع، اما الموديل ال PC اما السيريه على حساب ال PC اللي عندك. انت كديري الموديل ولا تديري ال série، numéro série، numéro série فين غنلقى اختي مريم؟ غادي تقلبي ال PC غادي تلقاه مكتوب في واحد sticker. alors ملي غادي تدخلي هذاك ال série غيعطيك les drivers اللي تيليشارجي، من les drivers اللي غاتيليشارجي هو ديال الويفي. عافاك تاكدي ان ال driver ديال الويفي اللي غادي تيليشارجي راه هو كيخدم كيخدم في سميتو، كيخدم في الويندوز. alors السي حمزة بالمقدم كيقول السلام خويا امين، بغيت نصاوب site ندير فيه ال série. جاوبتك اخويا على هذا السؤال. alors خويا امين كيفاش نقدر نتعلم الفوتوشوب؟ خويا كيفاش تقدر نتعلم الفوتوشوب؟ يوتيوب، بسيطة، يوتيوب. يونس، سلام خويا امين، في الاول المهم شريت PC 2 RAM، في الاول كان خدام. مزيان، من بعد ولا تيعطيني شاشة زرقاء حتى حيدت واحد ال RAM عاد ولا مزيان. مع العلم ال RAM اللي حيدت DDR 3 وهذيك اللي خدامه مزيان، ممكن يقدر يكون المشكل. المشكل اخويا غالبا كيكون بعض الاحيان هو ملي كتكون انت زايد واحد، ما عرفناش واش بعدا PC portable ولا PC fixe، ولكن الا كان مثلا PC، راه هادي كنت هضرت عليها شحال هادي، راه الا كان عندك 4 ديال les slots ديال les RAM، راه في بعض الاحيان تيخصك تحط هذوك les RAM في واحد les slots معينين. يعني مثلا تكون عندك جوج كحلين جوج حمرين، خصك تحط الجوج، عندك 4 جيجا 4 جيجا تحطهم في جوج كحلين في جوج الكحلين، الكحل الكحل. كان عندك جوج رامات مثلا 8 جيجا تحطهم في جوج حمرين، يعني جوج كحلين جوج حمرين. بغيتي دير 16 جيجا تحط جوج في الحمر وجوج، غتحط 4 في الحمراء و4 الاخرى في الحمراء، هي 8. الا بديتي تتخلط غيوقع لك بحال هاد المشاكل، تيوقعوا بحال هاد المشاكل اخي. عافاك اخويا امين، عافاك اخويا امين، الا خدمنا بال RDP واش كيتبدل لك ال MAC address؟ غيتبدل لك ال MAC address. واش مزيان نخدموا به في suspend IP؟ ممكن اخويا، ولكن الاشكال، واخا زوين هذا السؤال هذا. شوف اخوت، دابا نتوما ملي كتخدموا ب RDP، ملي كتخدم ب proxy، ملي كتخدم VPN، راه خصك تفهم واحد القضية، راه هذاك ال IP اللي كيعطيك احسن انواع ال IP يات اللي خاصينكم باش ت bypasser suspend، باش تحصل على شي خدمة، هو انه خاصك ما يسمى بال residential IP address، residential IP address، او عناوين ال IP الاقامة، ديال الاقامة. تا هما عندهم الاقامة بحال ال green card وهذا. اش نقصد لك بهاد الانواع؟ احسن انواع ال IP هم residential IP addresses، هما انواع ديال les IP تيكونوا عند les ISP، ما تيكونوش عند الشركات العاديين. نعطيك مثال، بحال مثلا ال IP ات ديال Google Fiber. Google Fiber كتعطيك واحد ال IP address، حيت هي عندها خدمة الانترنت، فهي تقدر تخدم بهذيك ال IP address ديالها، وكيطلع لينا في les informations ديال les IP بما residential، تعطينا مثلا راه ديال Google Fiber، ولا يعني هذا تنعرفوه ان شركة، ولا تعطيني ديال اتصالات المغرب، تعطيني IP ديال اتصالات المغرب. اذا هذا ال IP هذا هو IP اقامه، IP ديال واحد l'ISP. هادوك ملي تخدم انت بال RDP ولا كتخدم بهذا، اش كيوقع؟ راه eBay ماشي حمير، eBay راه ماشي حمير، او اي شركة راه ماشي حمير. راه انت ملي كتدخل بواحد ال IP كيشدوا هذاك ال IP كيحطوه في site web، في site ديال What is my IP، ولا كيعطيه شكون الشركة. انت ما يمكنش انك داخل الموقع ديال eBay كيشوفوا ال IP، ال IP اش تيلقاو فيه؟ تيلقاو في ال IP DigitalOcean. DigitalOcean شنو هي؟ هي عبارة على site web كيعطي ليه host، site web كيعطي ليه host، ولا كيعطي ليه RDP، ولا كيلقاو الاوس، ولا كيلقاو Azure، Microsoft Azure. راه باين انت داخل من RDP مورقه. فهادشي اللي خاصكم تفهموا فيما يخص هاد المسالة. Alors غندوزو لسؤال اخر، كيفاش تبدل ال compte cycle de la batterie de Mac؟ لا خويا، هذاك الشيء تيكون مسجل في وسيطة التخزين، ما كاينش كيدير لها اخويا. الا كان شي طريقه ما عمرني، المهم انا من 2015 لدابا تنخدم بال Mac، عمرني ما اكتشفت شي bypass لهاد اللعيبة. Alors سي محمد بادا كيقول السلام خويا امين، شكرا على مجهوداتكم، ما رايك في التجارة الالكترونية بالخليج؟ هل تنصح بالعمل في هذه الاسواق؟ نعم اخي الكريم، جيدة. انصح بالاشتغال في هذه الاسواق. الضريبة على الدخل من AdSense، بحال ما شفناش هذا السؤال. صافي اخويا، بحال ما شفناش هذا السؤال. والله الاخ يار تيسولنا على الضريبة على الدخل من ال AdSense. صراحة انت مثال للمواطن الصالح، كيعجبوني هذا، وتحية ليك، تحية ليك. غير هو انا ما غنجاوبش على السؤال، ندوز السؤال. يوسف تيقول السلام خويا امين، واش في اخبارك داك الدري يوسف اللي تنمرتي عليه انتحر اليوم بسببك؟ انا لله وانا اليه راجعون. الله اكبر، الله اكبر. صافي راه فهمنا الفيلم، فهمت انه هو كنيتو هكاك وداير page على سميت. المهم انا اللي فهمت ان جبتي هذا الموضوع، داك السيد ماشي تنمرت عليه بعدا باش نحطو الامور كي كانت. اولا هذاك السيد من غير انا ما عرفتوش، المهم انا من بعد عرفتو هو اصلا تيطنز على كنيتو. انا يعني كتصرف احترافي professionnel، انا كنبقى واحد الانسان عادي، يعني واحد السيد فعلا انا وراه فعلا هي راه يمكن كنيتو هذيك. انا ملي قريت هذيك الكنية فعلا انا في الاول ما ديت ما جبتش، وفي الاخر عاد عرفت راه كنيتو، يعني عاد طلعات معايا كي تيقولوا، عاد عرفت راه سميتو هكاك. بواحد يعني جاتني الضحكة بصراحة، جاب لي الضحك، جاتني الكنية عجيبة. فما يمكنش نضحك قدام الكاميرا وما خاصنيش نضحك وانا في بث مباشر، ماشي. فنط وبعدت على الكاميرا، ولكن الميكروفون ولد الحرام تيبقى شاد la charge عاد تيقطع. فداك الشيء علاش دوك الثواني الاولى كنتو كتسمعوا الضحك، يعني عادة ما كنتوش غتسمعوا الضحك، وغادي نمشي نغبر ونعاود نجي ونقول لكم اعتذر. mais هادشي اللي وقع. من بعد غنكتشف ان هذاك السيد اصلا داير page على كنيتو، هو اصلا يفتخر بان عنده هذيك الكنية، زمن العجائب، هو يفتخر بديك الكنية وداير page ومطلعها على راسو. الله يسخر ليه. الانسان هو اللي يكون متصالح مع ذاته، هذا هو اللي مهم، ان الانسان يكون متصالح مع ذاته وما عندوش مشكل مع ذاته. وصراحة الا بغينا ناخذوها من واحد الانسان، راه هذيك هي الشخصية القوية، انك تكون متصالح مع ذاتك. كنتي رقيق وتيضحكوا عليك الناس، تكون عندك الثقة في نفسك ومتصالح مع ذاتك. كنتي غليظ وتيضحكوا عليك، تكون عندك ثقة في نفسك، ما تتسوقش لعباد الله. وانا صراحة كانت في هذه القضية ديال ما تنتسوقش لعباد الله. ملي كنت، المهم ملي كنت رقيق، ملي كنت جوع، كانوا تضحكوا عليا عباد الله، ما كنتش نتسوق لهذه المسالة صراحة. اخر الاهتمامات عندي انا هي هذه المسالة. والمهم انا الحاجة اللي كنحيي عليها هو انه بطبيعة الحال عنده هاد الثقة في النفس الزائدة، انه داير page على كنيتو ومطلعها على راسو. ça c'est déjà pas mal. alors ندوزو السؤال ديال السي انس. فاهمين واش القراية ديال ال développement في التكوين المهني بحال المدارس العليا؟ لا، ماشي بحال المدارس العليا. هذيك تيخرجوا منها les ingénieurs، وهذيك تيخرجوا منها les techniciens spécialisés اللي كيخدموا في الشركات عند les ingénieurs، فهمتي؟ سلام امين، عندي انا عمري 18 سنة، بغيت نتعلم شي domaine اللي نقدر ندخل به الفلوس من مع العلم ان كنبريكولي في ال parabole وكنفلاشي المستقبلات الرقمية، وتنصحني؟ سير اخويا دير التجارة المحلية، ال e-com راه مزيان اخويا، كنصحك به. ريم تنصح دائما الدراري يديروا e-com، ما ديروش dropshipping، ما ديروش dropshipping، ما تبداش بال dropshipping، ما تبداش به، بدا بال e-com. بالنسبة للناس كيسولوني واش نبدا dropshipping ولا نبدا، لا بدا e-com، ما تبداش dropshipping، يبدا e-com، بدا e-com تتيسر فيه ودير dropshipping. سلام، كان عندي des photos في ال compte iCloud، ومن بعد واحد المدة لقيتهم ما بقاوش وال compte خوا، واش كاين شي وسيلة باش نرجعهم؟ لا، ما كاينش وسيلة باش ترجعوهم اختي ريم، ما كاينش. خي امين، انا كان OK انت حمار، ماشي كنيتك، انت حمار. alors غادي ما عنديش كاين بانيك للاسف لانني في الهاتف، ولكن على العموم. alors غندوزو السي حمزة كيقول خويا امين، حسن تاخذ domaine وال host من نفس ال provider ولا كل؟ ماشي مشكل، على حساب. بحال مثلا لا لا لا، ما كاينش اشكال، بحال ماشي شي حاجة. alors السلام ليك من الشمال، كيف انت؟ لاباس عليك؟ توحشناك اخي، الله يحفظك السي محسن، شكرا على مرورك الجميل. السي حسن كيقول سلام خويا امين، سميتي احمد، انا دابا في انستغرام، ولكن انا في ال sixième عفوا، ولكن ما كيعجبنيش القراية، ما كتعجبنيش ندير داكشي، كيعجبني ندير داكشي خدمة الانترنت وداكشي. نصح نكمل القراية ولا نحبس مع راني على العلم راني مجمك في الفرونسي، ودايرين ليا تزجيع فرونسي، توجيه فرونسي. شوف اخويا، مسالة القراية يكذب عليك الكذاب اللي يقول لك لا خويا ما تكملش قرايتك والتجارة وسير تبع الفلوس. الفلوس راه ماشي كلشي، راه يقدر يكون عندك الفلوس ولكن تكون حمار، يعني تكون جالس مع الناس تتبان حمار، لان القراية خويا علم، والعلم نور والجهل عار من الاخر. غادي توصل فين ما وصلتي في هذا، ولكن ديما غادي يكون عندك واحد النقص انه نتايا ما قاريش. باش نكون معاك واضح، القراية مهمة، وبالتالي اخويا الا بغيتي نصيحتي خويا ما تحاولش انك تمشي تقول انا لا غنمشي ندير التجارة غنتبع الفلوس. هذا هو الوهم اللي تيسوقوه شي بشر كيسوقوا انه الفلوس هي كل شيء، وهذا راه الفلوس ماشي هي كل شيء، كون على يقين، لانه راه يكون عندك الفلوس ولكن ما غاديش يكونوا الناس ما غاديش تكون قريب، ما تكونش قريب من واحد، ما تكونش قريب من الطبقة المثقفه، ما غاديش تكون قريب، ما غيكونش عندك واحد الوسط اللي هو مثقف واللي قريب منك، حيت انت tout simplement غتكون واحد الانسان جاهل. خويا قرايه في مدرستك، كمل قرايه في مدرستك مهمة ضرورية، كون على يقين باش نكونوا معاك واضح. قضية انني بغيت ندير التجارة، باغي نكمل الفلوس، باغي خويا تقدر دير التجارة وانت تتقرا في ال sixième، زعما راه ماشي اشكال، هي راه مسالة غير الوقت. حيت حنا المغاربة للاسف الشديد كيقول لك واخويا امين انا دابا باغي ندير التجارة ولكن تنقرا ما عنديش الوقت مزير. لا، الوقت راه ما مزيرش، راه انت ما تتعرفش تنظم وقتك، حيت انت خويا ماشي كتبقى تسهران ليا حتى الوحدة الصباح وكتنعس مع الوحدة وكتفيق مع 8 وفهمتي، وتتبدا انت تتبدا النهار ديالك مع 8. ممكن تبدا النهار ديالك مع 4 الصباح وغتنعس ليا مع 10 الليل. ممكن. ممكن. راه الا بديتي نهارك مع 4 الصباح راه ماشي هي بديتي نهارك مع 8، وماشي هي بديتي بالنسبة للناس الجامعيين اللي ما كيمشيوش l'amphi بديتي نهارك مع 10 ولا مع 11. راه كل المسالة راه عندها علاقة بالوقت. واش اخويا امين انا خدام او لا خويا انا تنخدم في شركة وما عنديش الوقت، واش ممكن ندير؟ واش لا راه عندك الوقت، راه الوقت انت ما بغيتيش. المسالة هي انك تفيق بكري صافي، فيق مع 4 الصباح تحل مشاكلك، تقرا دير des formations اللي بغيتي، حيت راه من 4 خويا حتى 8 الصباح نقولوا اسيدي حتى 7، من 4 حتى 7 نقولوا 7 راه بغيتي توجد راسك للفطور وداك الشيء، راه اللهم بارك، راه غير هذيك الساعتين ديال المكانة، راه ساعتين ضربها في سيمانه، ضربها في 30 يوم، ضربها في عام. Alors ندوزو. واش spam فيسبوك bonne affaire؟ خويا spam فيسبوك ياخذ عده اشكال والوان، قول لنا شنو تتقصد بالضبط، اش من مجال في ال spam. عمر حسن اخويا امين عندي واحد المشكل ديال الاعلانات كيطلعوا في الشاشة، كيفاش نتخلص منهم؟ يا خويا هاد الاعلانات اللي كيطلعوا لك في الشاشة اش من شاشة؟ شاشة الحاسوب، شاشة الهاتف، شاشة اش من شاشة؟ خويا امين الله يحفظك شرح لينا digital product واش فيه باقي المعنى؟ ما بقاتش فيه المعنى صراحة، يعني ولا فيه تماره كحلة ولا صعيب، ولا صعيب بزاف. تهضر انت على digital product في eBay ياك؟ فيه المعاناة، فيه المعاناة. انا ما نكذبش عليك اخويا، زعما لا دابا اكثرية تيديروا digital product من غير ما تهضرش على دوك الناس اللي كيتقاتلوا digital product باش يبقى عايش منه، كاين هذاك النوع. انا تنهضرك على ويدير راس المال خويا، تيجيني مريض. الا عندك راس مال سير اخويا تلاح لشي domaine directement ولا ما ديرو. فؤاد سلام خويا امين، اريد بيع هاتفي وحاسوبي ولكن اخشى ان يتم المشتري من اعاده البيانات الصورة رغم الفرمطه، فما الحل؟ الحل اخي الكريم هو اعاده شحن او يعني اعاده تخزين بيانات عشوائية. مثلا الهاتف قمت بفرمطته، هذا جميل، قم باعادة ملئه ببيانات عشوائية كمثلا فيلم او مسلسل او شيء من هذا. على العموم حتى في اذا تمت عملية استرجاع الملفات لن يتم استرجاع الا الملفات التي تم املاؤها مؤخرا وهي الفيلم. OK. وكذلك المسالة، كذلك نفس الامر بالنسبة للحاسوب، يجب املاء خزانه الحاسوب او خزانه القرص الصلب ببيانات عشوائية، حتى في حاله اعاده استرجاعها تكون يعني فقط الافلام او البيانات العشوائية التي قمت بملئها هي التي يمكن استرجاعها. اريد مساعدة في SharePoint، هل عندك خبره في ال Power App برمجة استماره على؟ لا يا اخي خالد لا. خويا امين بغيت نتعلم البرمجة وقريت ال logique ودابا بغيت نقرا شي لغة ما عرفتش اش من لغة نقرا، على حساب اش من domaine بغيتي دير، كل لغة عندها تخصص. بغيتي دير ال web development عنده اللغات ديالو، بغيتي دير ال web application عنده اللغات ديالو. سلام خويا امين، واش ال domaine ديال ال design فيه المستقبل؟ اي اخويا فيه المستقبل. خويا امين عافاك carte bancaire وحده شحال نقدر نفعل بها من PayPal؟ واحد. بلال سلام خويا امين، بغيت نقرا ال réseau باش نبدا، الله يحفظك الله يسر لك اخويا. اي domaine بغيتي تقراوه قراوه، لانك كتبغي ال domaine قراه صافي، ما كاينش هذيك الهضرة ديال تسول الراغب يقول لك واش دير développement ولا دير réseau، ولا تسول هذاك اللي عنده ماستر في ال réseau عندكم في الدرب واش ندير développement. لا، ال domaine اللي عزيز عليك سير ديرو، وما تصنتش لشي واحد وما تسوقش لشي واحد. خويا امين بغيت نشري واحد اللابتوب من واحد الموقع كيشحن فقط لفرنسا وانا ساكن في ايطاليا، واش OK؟ اسمحوا لي. اذا واش Shipito تنصحني ندير Shipito؟ ما عرفتش هذا الموقع اخويا، ما تنعرفش Shipito، اسمح لي. مروان hello، just a simple question، how to active Microsoft Word Excel. هذا كاينه واحد الطريقة زوينة بزاف، ولكن والله القسم لا بغيت نبارطاجيها معكم mais خفتهم غادي تخرجوا عليها. كتاخذ بها les licences باش تاكتيفي ال Word وال Excel وهذا، والله القسم و les licences légales. شوف هي فيها غير تحايل بسيط، تحايل بسيط، ولكن خفت نبارطاجيها ما خفت تسدوا لينا تا هذا. المهم simple question how to activate you have to buy a license، simple answer. بلال خويا امين كيفاش نولي مبرمج؟ واش كاينه شي قناة كتحط شروحات زوينة؟ نتمنى تكون سمعتي الجواب. سي اس جو. ايه اهم الدورات في الشبكات؟ نعم صابر علي، يمكنك البدء بدورات CCNA. ايوب شي موقع نصاوب فيه CV؟ والله ما عرفت، الا كان خوت شي واحد عندكم شي موقع تصاوبوا فيه les CV عافاكم حطوه. السلام خويا امين، بغيتك تورينا كيفاش تانستالي برامج Office بالمجان. اييه سمعنا هذا. خويا امين بغيت نسولك واش تقدر تبدل ال carte graphique ديال PC laptop؟ هي faisable mais صعيبة، ونصحك ما يعني خصك تكون معلم في ال soudage بعدا déjà mais يعني اجابه عامة ما يمكنش. خويا امين كيفاش يمكن لي نربح المال عبر الانترنت ب0 درهم؟ سير تعلم شي موهبة وسوقها عبر الانترنت وغادي تربح الفلوس. سلام خويا امين، عافاك شي خدمة في انترنت ممكن نجمعها مع الدراسه؟ اي خدمة ممكن نجمعها مع الدراسة صراحة من غير ال e-com. خويا امين، PC portable يكون زوين اللي نقرا فيه وشوية الالعاب خفاف في حدود 3000 درهم؟ هو غادي تشري واحد ال i3 ال quatrième génération، 8 جيجا في ال RAM et carte graphique Intel، voilà. سلام خويا امين، j'espère تكون لاباس. bon خويا، انا يلاه بديت ال Python comme langue وما عرفتش شنو نقرا après على اساس نلقى un travail في فرنسا. لا خويا، ما غاديش، ماشي انك قريتي لغة برمجيه غتقلب على فرنسا، غتقلب على خدمة في فرنسا، حيت اخويا هاد الناس اللي غيقروا يخدموك، هاد الشركة اللي خصها تخدمك، خص يكون عندك انت déjà مديفلوبي مزيان في واحد ال langage اللي هما محتاجين les compétences ديالك. ماشي قريتي Python تلا غادي تخدم، غتلقى الخدمه. ركز على les compétences، ركز على انك تنمي راسك بعدا عاد تحط راسك في سوق الشغل، ماشي انك صافي غنقرا Python، غنقرا Java، غنقرا PHP، غنمشي نخدم. هذا هو الغلط اللي كيوقع كذلك ملي كتقرا في مركز التكوين، بحال التكوين المهني، بحال المهم مراكز التكوين بصفة عامة اولا les centres de formation. كتمشي كتقرا PHP، كتخلص 2 المليون في العام، طق في عامين، طق كتمشي للخدمه. لا، ماشي هكاك. ما هي افضل القنوات لتعلم اللغة الفرنسيه؟ لا لا، اخر حاجة تسولني عليها انا بعدا هي اللغة الفرنسيه. خويا امين، نقدر ندير Windows في MacBook؟ ممكن. يوسف خويا، بغيت نقدم دوره تعليمية في المجال تاع البرمجة وتصميم المواقع، خدمة بزاف على هذه الدورة التعليمية باش نخليها في المستوى تنال اعجاب الطالب، وفيها 23 ساعة و40 دقيقه، ولكن ما عرفتش بشحال ممكن تكلفني حمله اشهاريه بالفيسبوك Ads الا بغيت نجيب 300 طالب، حيت ضروري ندير ليها الاشهار، بغيت نستهدف بها الفئات 17 45. نستهدف، خاصنا نعرفوا الثمن اولا، خصنا نعرفوا الثمن. نصيحتي لك اخويا، الا كنتي غادي دير شي plateforme ممكن ديفلوبيها، ولا انت développeur بطبيعة الحال، ولا صافي غتكون عارف اش غادي دير. غادي دير ديك اللعيبة ديال unlocker les vidéos. المهم راك عارف اش علاش ندوي. بالنسبة ما نقدروش، خصك تقول لنا الثمن اخويا، قلنا الثمن باش نعرفوا شحال غطيح في ال purchase تقريبا. نعطيك تقريب، ما غاديش نعطيك داكشي بيرلو بالدارجه، حيت ال purchase بشحال غتبيع هذيك الدورة كيهم مزيان. السلام خويا امين، بداية اسبوع موفقه، ود نصيحة لشراء ميكروفون من اجل تسجيل الفيديوهات. واخي الكريم، تجربتي مع الميكروفونات، هذا الميكروفون قد اشتريته ب 2000 درهم من دبي واسمه Technica Audio Technica. وعندي ميكروفون اخر micro cravate اشتريته ب 500 درهم سوني، والذي اسجل به الحلقات. وهذا الشيء الذي هذا ما يمكن ان ننفعك به فيما يخص الصوتيات، لان انا اخي مسالة الصوت والتصوير والمونتاج هذا الشيء بعيد عليا، هذا الشيء فهمتيني انا على الوقت اللي لاحتنا ليه. باش نكون معاك واضح، راه لا شتي فيديوهاتي انا راه بساط، راه من كي كنت تنصور في 2009 باقي كنصور لدابا. يعني انا اللي كيهمني هو الفكرة تدوز في الفيديو والسلام عليكم. غندوزو السؤال، شكون احسن، iPhone 8 ولا ال X؟ بطبيعة الحال ال X. حمزة بنس، اخويا امير، بغيت ناخذ PC باش نبدا ال e-com digital product، شي PC مزيان ما بين 2000 2500 3000 درهم؟ راه تكون سمعتي الاجابه. خويا امين، انا مبتدئ وباغي نجمع راس المال، باش تنصحني؟ نتمنى تكون سمعتي الاجابة انت كذلك. سلام خويا امين، عافاك بغيت نسولك شحال الساعة دابا؟ هذه تتسمى البساله. شوف شوف، راه نعاود نقولها في هذا ال live، راه تتصرهط، راه تتصرهط غير على راسك، راه ما تتصرهطش عليا الله يرضي عليك. انا راه شوف، انا ملتزم اخلاقيا وملتزم بحيث لاني عندي رسالة في الحياة اللي هي ما عندكش، ما عرفتيني حتى يمكن حتى هذا المستوى ديال الهضرة باش غنهضر معاك محال واش غتفهموا tout simplement. فانا عندي واحد الرسالة في الحياة كنقضيها، فهمتي؟ التاريخ سيتذكروني. هادشي علاش كندير هاد ال live وتندير هادشي. خويا راه تجي تتمرقل عليا، راه غير تتمرقل على راسك، انا راه ما ضيعتيني في والو، واش فهمتيني؟ راه ما راه دابا تيسحبك دابا واش تتقلل مني ولا ملي تجي في هذا ال commentaire تبدا تريقل، واش زعما تيسحبك تتقلل مني؟ راك ما نافعني في والو، راه ما تتقصحني في والو، راه ما كتقصحني في والو، راه. راه تضيع. واش بغيتي تستافد؟ مرحبا. بغيتي تبقى تدير فيها نويزق، راه تجيبها غير في راسك. راه في النهاية انا كنخرج كنشوف مكانه ب 5000 درهم كنتقدى، انت غير كتشوفها كتزيد كتبقى. انا في النهاية كنعس على سرير ساوي 10000 درهم، انت كتنعس على الحيط. راه دابا تتمركل بها، كل واحد تينعس. انت كتمشي على رجليك، انا كنركب على طوموبيله ساويه الملايين. راه تتمركل على راسك، راه والو. فاش قصتي انا راه ما نقصتي مني حتى وزه. راه ما باش نكونوا واضحين. بغيتي تجلس تستافد اخويا، راه لقيتي واحد عرف من اين تؤكل الكتف وعايش حياة موت وتيتواضع معاك وتيجي قدام الكاميرا وتيعطيك وقت. والله القسم ما نعطيك وقت بالرب المعبود. ولا كنت غادي نعطيك وقت غنصب عليك في الاخر، من الاخر غنصب عليك، غندير لك شي نصبه، شي دوره تكوينيه نصب عليك، ونجي نجلس مع دوك الدراري تنضربوا قهوة. والله الا درنا لهم هذيك، درنا لهم هذيك الدورة، ضربنا فيها واحد 100 K 200 K، فهمتي؟ ضربها على الكوان بلي هو انت تجلس تستافد مرحبا، وتجي تجلس بلا ما تبدا تدير لنا داك التنوقيس، داك القفوزيه الخاويه اللي خارجه عليك. راه خارجه عليك هذيك القفوزيه، حيت كون كنت فيك هاد القفوزيه كون كنت درتيها في حياتك كاع ما جيت تبدا تضيع وقتك هنا في هاد ال live هذا، تبدا تبوبي علينا. وهذيك العياقه اللي فيك ما درتها انا، حتى اللي درتها انا بعدا جات معايا، جات على شي حاجة، بغيتي ولا كرهتي جات على شي حاجة. انت راه ما جاتك هاد العياقه ديالك، ما جات عليك، ما جات على والو. حمار مكلخ خانز تا جاي هنا داير فيها انت زعما باغي تضحك الناس اللي هنا في les commentaires، باغي تبان واعر. et alors غير من بعد ها انت بنتي واعر وهاد الناس ضحكوا، اي من بعد غير قول لي اي من بعد ملي غنقطعوا هاد ال live، اي من بعد. راه دابا راه ماشي تيبقى فيا الحال حيت تديروا هاد les commentaires، راه ماشي هادشي علاش تيبقى فيا الحال، راه تيبقى فيا الحال عليك، تنحس بالشفقه عليك، حيت انت مسخوط الوالدين في عمرك 21 عام، في عمرك 20 عام وللاسف 25 عام و27 كبير وهبيل، 27 عام كبير وهبيل، وكتجي تدير هاد les commentaires. راه ما تبقاش تتبكي على راسك ملي دير 40 عام وتقول ما لقيت خدمة. راه عيب تكون في عمرك 20 عام وتدير هاد التبريج، راه عيب. راه انت انسان غير مسؤول. عرفت اخويا واش ما كتهزوش الهم. انا بغيت والله العظيم ملي كنت انا ف l'âge ديالك ولدي، ملي كنت ف l'âge ديالك ولدي، ملي كنت انا عندي 20 عام، والله القسم الا كنت هز الهم من المستقبل. تنقول واش انا واش انا مثلا غادي انا نولي انسان فاعل في هذا المجتمع، انا نكون عندي خدمتي، واش انا وتنتقاتل. و surtout انني ولد فقير، لانك انت ولد فقير، انت ماشي لاباس عليك مسخوط الوالدين، ولد فقير. وتنحلم وتنشوف شي واحد راكب في شي طوموبيل تنقول واش انا، وهز الهم. نتوما هذا الجيل هذا ما هزين الهم لوالو. تيبان لكم راه الا تلفات بكم راه غتمشيو ديروا تيك توك، ولا تمشي ديروا انستغرام، ولا تمشي دير يوتيوب، تبدا تجطر علينا داك البريو ديالك. راه الحياة ماشي هكا اولدي، الله يرضي عليك. راه يحز في نفسي في عمرك 20 عام ومبرهش هبيل. كدير صاحبي بحال انت ما عرفتش، بحال انت ولد خنوش، مخلي لك با شي وارث وبخير ومسالي وسالي تيقبك انت مزيان. ما فهمتش انا، ما تتخافوش نتوما من المستقبل؟ واش والله الا سؤال بغيت نسولك، واش ما تتخافش من المستقبل؟ ما كتخافش؟ كيفاش تيبان لك؟ والله الا بغيت غير نعرف انا والله ما كرهت نجمعكم في شي conférence غير نعرف التوجه كيفاش كتشوفوا المستقبل نتوما. واش ما تتخافوش زعما؟ ما تيجيكش ملي كتسمع مستقبل ما كتحسش بشي حاجة زعما؟ والله العظيم لا احسدكم. شوف الحمد لله وصلت لما وصلت اليه وغير راضي على راسي وتنتقاتل وهز باقي الهم. انا باقي هز الهم وانت مسخوط الوالدين باقي مقرد تفترش الارض وما هزش الهم راسك. وهزينا ما هزيت راس، هزي لوالديك مساكن اللي تيتقاتلوا عليك، اللي دخلوا لك هذيك ال connexion كيتسناو رجاهم في الله انك دير شي حاجة. c'est grave اصاحبي والله. وتجي تقول البلاد ما زويناش وما هادو، وشوف غير راسك انت الصاد. البلاد بغيتيها تجي تفرش لك الارض زربيه طلع فوقها. راه انت اخويا بهاد العقلية اللي عندك الا حطيناك في ميريكان ولا لا حطيناك، راه بعدا في ميريكان راه تيجيبو تيقول جيبوا لك خدمة، ولا ما عرفتيش تخدم ولا والو تيجريو عليك، انت تمشي تولي homeless. ايوا راه انت اخويا راه بهاد العقلية ديالك فين ما نحطوك والله لا تفرطي، والله قسما لا تفرطي. ياك ما تيسحبك غتمشي برا غادي تلقى تفتر. راه انا اللي خرجت لبرا، انت راه برا ما عمرك شفتيها. انا اللي خرجت لبرا وخرجت دول اوروبية وامريكيه ولاتينيه وشفت الدنيا، الله القسم راه لا تفترج الارض، راه بلادك حسن لك بعدا. شي غا ملي غادي تخرج للشارع والله العظيم الا المغرب الا حسن لك من برا، راه غيقتلك مسخوط الوالدين البرد. وراه الناس اللي ساكنين في اوروبا راه الا كانوا تيتفرجوا ولا اللي ساكنين راه ياكدوا هادشي، والله يمك تيقتلك هي البرد. انت متشرد ما غتعيشها مزيان، وعندك فرصة مسخوط الوالدين، عندك انترنت كتفرج هذا، يا جلس استافد يا زيد في حالك صافي. سير اخويا قابل هذاك اللي كيضحكك وسير ضحك انت وياه وطلع عليه وطلع. اما باش تجي تطلع عليا انا راه بزاف عليك، راه بزاف عليك باش تجي تطلع عليا، حيت باش تطلع عليا خصك تكون انت احسن مني، خص يكون ال niveau ديالك احسن مني، خاصك تكون الحالة الوضعية الاجتماعية ديالك احسن مني. انت راه لا وضعيتك الاجتماعية احسن مني، لا مستواك الثقافي احسن مني، لا مستواك المعرفي احسن مني، راه ما يمكنش. وراه هاد الهضرة تنقول لك راه ماشي معصب على راسي، راه انا راه تشدونا هي الحسرة عليك ودبر راسك. وثاني غدا جي ثاني بداو تطلعوها فاك، لا حول ولا قوة الا بالله. والله الا هاد البلاد والله العظيم لا شاد ولاد 2000، والله العظيم لا العظيم لا زعما ولينا بحال جالسين في قسم هدا، انت سكت، انت دير، انت خص يقمعك شي واحد غتعطي. انت لما قمعك الاستاذ قال لك سكت ما تسكتش، الا ما قمعتك انا في live ما تسكتش. ما فهمتش والله ما فهمت وحق الرب. نقول لك لا البلاد ما عطاتنيش، وعطاتي راسك انت بعدا تشوف البلاد، البلاد ما غتعطيش بحالك، كون على يقين. سنة انت البلاد تعطيك، راه غادي تعطيه لك، راه البلاد نيت غتعطيه لك، راه تتسنى البلاد تعطيك غتعطيه لك، يكون هاني يوجد. بغيت ناخذ PC alors بغيت انا مبتدئ نجمع راس المال. مرحبا سلام خويا امين، بغيت نسولك شحال الساعة دابا هذا الحمار هذا. alors صابر سلام خويا امين، بغيت نسولك واش عارف شي موقع خاص غير بمنتوجات ال search engine ديال eBay، الاثمنه ديالهم على جميع مواقع search engine ديال eBay، search engine ديال eBay ما عمرني اخويا، ما search engine ديال eBay ما عمرني سمعت به. خي امين كاين شي مستقبل génie de réseau في télécommunication؟ جاوبت على هذا السؤال سي امين. Alors فين نقدر نشري AdMob؟ تشري compte AdMob صديق هذا ما كايناش الثقة باش نكونوا واضحين. السلام عليكم سي امين، شي antivirus لل PC Windows؟ دير Kaspersky اخويا. Alors بغيت نبدا ال work in internet بزاف تعلم. جاوبتك. سلام خويا امين، الطريق نرد بها الفيسبوك ديالي؟ واخا الفيسبوك ديالك اشنو désactivé هكا ما وضحتيش لينا. سلام خويا امين، عافاك شي خدمة في انترنت؟ ممكن جاوبت على هذا السؤال. خويا امين عندي واحد التليفون ما نطلق فيه الموسيقى كيخدم عادي، كنطلق فيه القران كيطفى، بغيت نعرف شنو السبب. ها واحد الحمار اخر. خويا امين عندي مشكل في ال PC منين كنشعلو كيطفى وما كنعرف شنو هو. خويا امين عندي واحد المشكل ملي كنشعلو كيطفى. شوف اخويا PC كتشعلو كيطفى ما نقدروش نحكموا عليه هكا، خصك تقول لي اولا واش كي تتشعل l'écran كيطفى ولا حتى تيبدا في ال démarrage ديال ال Windows عاد تيطفى. OK الا كنتي كي تتشعلو كي تيطلع كيطفى هذا راه مشكل hardware، يعني ال PC راه غالبا يكون تيسخن. شوف بدل la pâte thermique، نقي ال PC، هذه وحده. كنت تيطلع ال Windows عاد تيوقع المشكل، غادي دير réparation في ال Windows، راه غادير داك السي دي ولا ال US DVD عفوا ولا ال USB اللي فيها Windows 10 ولا شنو ال Windows واش كتخدم، غتختار réparation Windows وغت réparer ال Windows ديالك. سلام خويا امين، شنو هو الفرق GNS 3 وال Packet Tracer؟ بحال اخويا. السلام عليكم خويا امين، عندي مشكل دابا في اول ما كنتش خدام حتى طفيت وخدمت انا وياه، المشكل ماشي هنا، المشكل في القنوات اللي ما خداماش. يا ربي تصبرنا يا ربي، يا ربي وحق الرب، يا ربي تصبرنا يا ربي، يا ربي تصبرنا على هاد الزبال يا ربي، يا ربي. خويا امين فين كتسكن؟ لا خويا ما كنقولش فين كنسكن. الفاضل السلام عليكم خويا امين، نتمنى تكون بخير. تعجبك انت دابا والله العظيم. لا هو تنيرفيت والله تعصبت، والله الا تعصبت. دابا كون دايرين شي طرح ديال السبان ولا كنشوفوا هذا واش كيخون هادي ولا كيخون هادي، يعجبكم الحال ياك. والله العظيم لا كل عام تنقول راه هذا العام غيكون مزيان، mais والله الا غنقول لكم راه ما كاين حتى شي اختلاف بين المغاربة ديال 2009 اللي بديت معاهم هذا ال live وهاد المغاربة هادو، راه والله ما كاين شي اختلاف. غا ما يجيش شي واحد يقول لي لا راه الشعب واعي ولا الشعب حقروه، هذا هو الشعب، ها هو الشعب. لا باش نهضروا بواقعية، الله يرحم لكم الوالدين، و partager هذا الشيء اللي غنقول. ما يجيش شي واحد يقول لي لا الشعب حاقرينه، راه انت حمار. ها هو، ها ها ها، شوف انت حاقر راسك انت بعدا اصلا. شوف شوف ها مع من كان، ها شوف والله لا تنيرفيت وحق الرب، لا تنيرفيت. خوت تمساو بخير، الله يعاونكم ان شاء الله. غدا ان شاء الله نكملوا هذا ال live الساعة. السلام عليكم، الله يعاونكم.